وأهلا بكم أصدقائي، أعود بكم بفيديو جديد ومقطوع جديد ومقطع جديد. مرة أخرى كالعادة في ماينكرافت توجد مشاكل في ذلك العالم. توجد مشاكل، ولكن يمكن أصلحها في القريب. والآن هذه هي سلسلة كما ترون، ومرة أخرى هكذا. لذلك أتمنى هذه المرة لا توجد أي مشاكل في هذه السلسلة عفوا. وكما ترون نبدأ بداية جديدة وسلسلة جديدة، و100% لا توجد أي مشاكل في هذه السلسلة، وأتمنى هذا أن يصير. يلا في مقطع الخشب كبداية جديدة، راح نحاول نقطع الخشب بشكل كامل. قطع قطع قطع. يلا سنقطع بشكل كامل. يلا نقطع خروف. يلا عيد. موت موت موت. يلا أول شي يلا نصنع إلنا كرافتنج تيبل. يلا حول الخشب، طلع إلنا هذا الطيب. يلا على الكرافتنج. نسوي بيكاكس وكسر الحجر من هون. كأنه في زومبي بيروح أسفل. يلا نكسر حبتين أو 4 ونذهب إلى الزومبي ونقتله وناخد دروع مطورين. نعم. يلا نصنع إلك سيف وبيكاكس وقاتل الزومبي. انزل إلهم. هو الزومبي الورع 100% يوجد سبونر 100%. لا قتلوني الورعون. راح أرجع إلهم. يلا الورع الزومبي. موت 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 موت. يلا موت. سبونر هنيك. ما عندي أي شمع. لازم أقتل. لازم أنزع هذاك السبونر. يلا راح أصنع بيكاكس خشبي. وراح ننزع هذاك السبونر كي لا يخرجوا للمزيد. يلا صنع بيكاكس. السبونر موجود هنا. لا ايه. روح والله روح. قتلني. لا سوف أنتقم. راح أقتلهم كلهم. يلا روح بسرعة. ما عندي أي شمعة. قتلوني. لا يجب أن أقضي على هذاك السبونر. لازم أقضي عليه. أين هو الكهف؟ يلا راح أخذ الأدوات الحجرية. يلا موت.
موت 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 موت. كأنه في سبونر في تحت، كأنه في 3 سبونرات. قتل الزومبي الورع. طريق من هون. ايه يلا روح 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 روح. راح نقتل، راح ناخذ ادواتنا ونرجع. لا اقتلوا دائما هذا الزومبي الورع. راح نقتله هذه المرة. راح اقتل. يا الله زومبي. لا سيفي، اخذ سيفي. لا يلا يلا سريع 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 سريع. اركض اركض اركض. يلا اخذ سيفك. يلا قتلت بسيفك. مين هذا اللي فكر حاله يقتلك بسيفك؟ أوه لا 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 لا، موت موت. وين البيكاكس تبعي؟ يلا كسر السبونر. كسرناه. جيد. هداك الزومبي لازم اقتله. الورع. موت. تعال. لازم احط وحدة تأدي. يلا ارجع يلا ارجع. ما فيني قتل. موت 1000 مرة في هذا السبونر. يلا فلنأخذ ما يوجد في الصندوق. خذ الايرون 3 حبات والجيم باودر. يلا خذ كل شي خذ كل شي خذ كل شي خذ كل شي. خذ الفحم. خذ السيرج. السيرج هذا ما بتقدر تصنعه ابدا. او اجى الليل. لا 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 اجى الليل. يلا لازم نروح بسرعة. صعد. اركب اركب اركب. يلا اركب هون. يلا خذ الكرافتنج بسرعة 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 بسرعة. يلا خذ معك سيف وانطلق. يلا هذا هو. نحتاج إليك. أعطوني خروف ثاني. والله شكله كبير هذا الكهف. لا لا دمجت. ارجع اركب اركب اركب. وين الخروف ثاني؟ اعطوني خروف ثاني. وينه لازم ادور على خروف. لا طاح. اتركوه. يلا دور. ضروري خروف ضروري خروف ضروري خروف. خروف ضروري. خروف ضروري. خروف ضروري. يلا وين الخروف؟ اعطوني خروف. ما ارى اي خروف هون. يلا سرعة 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 سرعة. يلا ما بتتركوا
اضربك. يلا روح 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 أسرع، لازم تلاقي خروف بأسرع وقت ممكن. يلا دور على خروف، يلا دور. اوه، هاي المنطقة يمكن اقعد فيها ويمكن ابني فيها بيتي. كأنه خروف. لا، الرمل. ساحر. لا لا، بكره السحرة. يلا كون ضيق. لا، اهرب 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 اهرب. شكل الليلة هاي راح اقضيها مع الزومبي. بخاف اني اموت لاني مع كل هذه الاشياء. ان شاء الله راح الاقي قرية قريبة عندي لحم زومبي. راح ابتعد شوية عن الزومبي واكله. لما كل لحم الزومبي مفيد. قول. والحيوانات وين راحوا كلهم؟ يلا روح روح. لا، الكريبر الكريبر. يلا يلا روح اركب. راح ابقى ادور في هذه المنطقة لانها شكلها ممتازة. اقعد فيها وابني بيتي هني. يلا كل. يلا زيد دمك. يلا زيد. في هذه الفترة يمكن اعتمد على اللحم الزومبي. لا، جاني واحد، جاني سبايدر. لا، اهرب اهرب هذيك. يلا اهرب اهرب اهرب. يلا اهرب اهرب اهرب. يلا روح. ليش تبعني انا؟ ليش؟ يلا يلا كول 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 كول. يلا كول كول كول. يلا قريب ينتهي لي لحم الزومبي. يلا تعال اذبح هذا الزومبي. موت. لا لا لا، اسكيلتون. اهرب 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 اهرب. كان اسكيلتون. اهرب اهرب. متى يجي الصبح؟ لا، اسكيلتون تروح. لا، بكره بكره. يلا اركب. يلا اركب فوق الشجرة. اركب. سوي إلك سور باش لا يقدرون يجون إلك. يلا اصنع هذا. جيب معي أي واحد. معلش راح نبقى في الفوق حتى يجي الصباح. يلا كول كول كول. وما عندي أكل. ما عندي أكل، عندي فقط هذه التفاحة. إذا جعت راح أكلها أكيد. يلا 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 يلا. راح أبقى أستنى هون حتى يجي الصباح. وعندما يجي الصباح راح أرجعكم. وها يجي الصباح يا رفاق. يلا الآن راح ننزل من الشجرة. وهذه المنطقة أحسها حلوة باش نقدر نعيش فيها قدام البحر والجبال. وراح نذهب. يوجد كهف كبير هني، ربما راح نستكشفه. راح نستكشفه. الآن راح أعمل لي شافل لننزع الديرت ونعمل غرفة العمليات. دائما لازم بسويها. يلا نساع الحجر باش نقدر نعمل
الشافل والبيكاكس وكل شي يمكن نقدر عليه. لا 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 لا، بكره السكيلتون. يلا راح اذبحه. موت، لا موت موت، ايه موت. يلا انزع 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 بسرعة. يلا انزع انزع انزع. يلا روح صعد الصعد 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 الصعد. خاف ان يجيني واحد. يلا صعد صعد. وين كرافتنج تيبل؟ تركتها هنيك. يلا روح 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 روح. سوي إلك، لا لا لا، سوي إلك شافل من الحجر، وسوي إلك فرن. نروح نزع المزيد من الحجر. يلا روح نزع المزيد من الحجر باش تقدر تعمل إلك بيكاكس. يلا روح. 3 بس باش نقدر نعمل بيكاكس. يلا حط درت هون، وروح سوي إلك بيكاكس. عندك خشب؟ لا ما عندي. يلا كسر خشبة واحدة، كسر واحدة بس، واحدة بس باش تقدر تنزع اعمل بيكاكس. سوي هذه الحركة وهذه الحركة وهذه بيكاكس. سوي بيكاكس حجري. الآن خذ تفاحة، كل تفاحة. يلا كلتا. تزيدني الدم فقط. وهذا ما بعرف شنو. يلا المهم، يلا راح ابدأ احفر. نعمل حط البيكاكس هون مكان البيكاكس الحجري. صرنا ما بنحتاج إله. يلا نزع الآن الدرب باش نقدر ننزعه بشكل أسهل بالشافل. يلا نصنع غرفة العمليات. لا لا لا، تحت بالغلط. خذ درت. وينه يلا قبل ما يجيني وحش. يلا روح كمل حفرك. يلا احفر. يلا احفر كل شي قد ما تقدر عليه. حفروا. يلا. وبالنسبة للفري فاير يا أطفال، يا أبطال، لازم نحط اليوم مقطع لفري فاير. كما ترون المقطع الثاني. أنا كنت نوب، ولكن تعلمت شوية فري فاير وتعلمت ألعب البوكس. راح نشوف في المقطع التالي لفري فاير. الآن يلا راح أسوي بعض الأشياء خلف الكواليس لماينكرافت. طبعا خلف الكواليس راح يمكن انزع كهف. روح الكهف ونزع بعض الخشب. يمكن ستاكين يمكن. وراح يمكن أعدل هذه المنطقة، عدلها بشكل كامل. يلا ينكسر الشافل، ينكسر. وراح أبني مباشرة غرفة العمليات. يلا تكسر، أو ربما عندي ستاكين. يلا أعمل هكذا. سوي هذه الحركة وهذه الحركة وسوي هون وهذه هون. يلا سوي هون. لا، اترك هذه الفتحة هون، اتركها للباب. يلا اعمل هيك. يلا سلاح اركب فوق. يلا
روح أعمل هكذا، ارتفع بلوكين لفوق. يلا ارتفع، هنا ترتفع. يلا نسوي هذه الحركة وارتفع كمان بلوكين لفوق. أنا أظن عندي ستيك آخر. عندي هاد ستيك ما يكفيني. لا هذه غلط. لا تنفجر يا كريبر. لا ما انفجر. يلا كمل شغلك، كمل. يلا كمل شغلك هون، كمل. وهكذا راح انتهيت البيت. وهون سكر هون، وهون سكر بشكل كامل. لا غلط. يلا نزاع غلط. والله اعمل هاد الشي هذا. يلا اروح هذا ابني هاد الشي. وخذ الكرافتنج تيبل. لازم ندور على خروف، على خرفان، قصدي خرفان. يلا موت يا خروف. وينك؟ تعال. يلا ما في هناك اي خروف اخر. في بقرة، احتاج البقر. ولازم اذبح سبايدر باش نسوي صوف اذا ما لقينا خروف ثاني. يلا البقر، هنا بقرتين. بنحتاج البقر، لحمة وجلد. يلا نروح لمكان آخر. شكله يجي الليل. يلا اطلع. يلا اطلع. لا لازم ندور على خروف بشكل في أسرع وقت. خروف. معقول ما يوجد أي خروف؟ يلا كول مية. يلا وين خروف؟ معقول ما في خروف؟ معقول ما في أي خروف؟ لا لازم يكون عندي كم صوف. عندي صوفتين. أنا بحتاج 3 صوفات. يلا خذ هذي. لا جليل. روح كسر الخشب. روح كسر. خروف. منيح. يلا ارجع للبيت. ارجع بسرعة. ارجع. سكر بالديرت. عندي خشب. عندي صناع 4 سمعات. وننور المكان. نور هون كمان. نور هون. خذ هادي. نور هون. يلا الآن ضع الفرن هني. ما عندي خشب لسوء الحظ. يلا معليش. طبخ هذا. طبخه بفحم. طبخ لأني راني جوعان وطاقتي ممتزلة. يلا وين كرافتينج؟ ما حصلت معي الكرافتينج تيبل. يلا كول.
فول واطبخ واحدة أخرى وكل. خذ معك سيف وروح انزع خشب، وروح انزع خشب. يلا بسرعة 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 بسرعة، روح انزع خشب بسرعة. انزع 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 خشب، انزع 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 خشب. يلا باش نقدر نصنع سرير. يلا روح روح انزع الكرافتنج تيبل، انزع. لا لا، معليش روح روح. سكر سكر بالديرت، سكر بالديرت، سكر سكر. يلا نجونا. يلا صناع كل هادي، صناع كرافتنج تيبل، ضع هون، ضع صناع سرير، ضع هون سرير بعدين نغير مكانه. يلا نام الآن، أول شي نام. يلا نام الآن، راح نرتب الغرفة. يلا نزع هذا، هذه الكرافتنج. يلا ضع هون الكرافتنج تيبل، خذ الكرافتنج تيبل ضعها هون. وراح نسوي إن شاء الله فرن، راح يكون هون، وصندوقين هون يكونوا. إذا عندي خشب راح نصنع صندوقين، يكفي فقط صندوق واحد. يلا صنع صندوق، ضع هون الصندوق. يلا وروح نزع خشب، روح كسر أول شي، روح نزع حجر تقدر تصنع به عكس وتصنع وتكسر الخشب قصدي. يلا نزع الخشب، عفوا الحجر. يلا نزع الحجر بشكل كامل. يلا سويت هون طريق. يلا نكبروه. لا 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 لا، كريبر ما بدي يجيلي. يلا موت موت، رجع لإلي حبك، أروح موت. ذبحنا الكريبر. يلا اسمع من هون أكس إليك أكس، وكسر الخشب. يلا كسر الخشب. أظن هذا يكفيلي. يلا اصنع هيك، اصنع باب للبيت يكون بهذه الطريقة. كسر هذه وهذه، راح يكون الباب كبير. نعم، ها هو المدخل، أصبح البيت مهيأ. وهذا هو مقطعنا بشكل كامل يا رفاق. أتمنى يعجبكم الفيديو، وتشتركوا في القناة وضغط زر اللايك يا حبيبي. والآن راح يمكن نسوي خلف الكواليس، نعدل المنطقة شوية ونسوي مدخل للكهف رئيسي. ومع السلامة.